مفيش في الكتاب المقدس طريقة تعامل مع الخطية صلي بس. صلي وارفع ايدك ورنم. وانا فاكر نفسي ياما صليتها بكل قلبي. انا تعبت، انا محتاج حررني من الخطية البشعة دي اللي كسراني وزلاني. يا رب من فضلك مد ايدك كده وشيل الشهوة دي من جوايا وانزعها. مش عايزها، قرفت منها، انا عايز اتبعك. وعلى فكرة انا كنت بصلي بأمانة جدا وفعلا ده اللي عايزه، ما كنتش يعني بحور. وبعد كده اتحفز يوم يومين 3 بعد مؤتمر وارجع تاني اقع فيها. احس انه يا اما المشكله في امير، اصل انا ما كنتش بطلبها بجد، اصل انت يا امير ما كنتش حقيقي وانت بتطلبها، اصل ما كانش عندك ايمان. اعمل ايه يعني؟ ايه ما عنديش ايمان دي؟ اعمل ايه؟ عندي ايمان يا سيدي، اعملها ازاي الايمان دي؟ عايزيني اعمل ايه؟ اصدق ازاي؟ ما انا قول لي اعمل ايه؟ على فكره الكتاب المقدس مش بيتكلم عن التعامل مع الخطيه ابدا بالطريقه دي. عارفين بيقول التعامل معاها ازاي؟ ان كنتم بالروح تميتون اعمال الجسد. الشهوة شبيهة فاهرب منها واتبع البر والحق. انت محتاج تاخد اكشن. بيتكلم عنه في بروسس انت محتاج تمشيها، مش صلوة هتصليها، مش تعويذة هتقولها. سامحوني ما بتشتغلش بأمانة يا جماعة. يسوع مش عايز يعملنا شوية ماريونات. لو كان يسوع استجاب لصلاتي بتاعت يا رب شيل من جوايا الشهوة دي، كان يبقى ساعتها اللي تغلب على الخطية هو يسوع. وأمير ما عملش أي حاجة. أمير لسه الولد المتواكل اللي مش بيعرف هو يقول الخطية لأ. بس يمكن ربنا متحمس قوي انه يبقى عنده اولاد وبنات شبهه بيعرفوا يقفوا قدام الخطيه ويقولوا لا. بيعرف يسوع في التجربه على الجبل يقول لابليس 3 مرات، يرد عليه يقول له لا.